Allahu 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 Allah Allahu Allah. الحمد لله لم يزل ولا يزال حيا قيوما عالما مدبرا سميعا بصيرا، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وخلق كل شيء فضله تفضيلا. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تستوي الحسنه ولا السيئه ادفع بالتي هي احسن فاذا الذي بينك وبينه عداوه كانه ولي حميم. وقال تبارك وتعالى في مقام اخر: ويل لكل همزه لمزه. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. الحمد لله نستعين ونستغفر ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأبوهم علي، وفاطمة سيدة النساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، وحمزة وسد الله وسد رسوله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المظلومين من المسلمين في كل مكان، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منه، واخذل من حول دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منه. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Sampai terus tadi